السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كاين عندنا هذا الشقة، الطابق الثالث، مجمع أبدالاس طنجة البالية. كاين هذه الصالة، المساحة الإجمالية ديالها 56 المترو. المهم كاين هذه الصالة كما كتشوفوا، هاد الشقة تتباع بالفراش ديالها. كاين هذا ال première chambre، هذا ال chambre الأول، وهذا إطلالة على الجردة داخل المجمع مشمشة. كاين هنا deuxième chambre، المساحة الإجمالية قلنا 56 المتر اللي كاينة في شهادة الملكية. هذا chambre ثاني تا هو عنده إطلالة. الثمن البيع ديالها بالفراش ديالها 50 مليون كتبقى. كاينة هذه la cuisine، كاينة إطلالة هنايا، هاد ال patio la cuisine عندها تا هي ال patio. كاين هذا toilette plus حمام séparé كما كتشوفوا، هذا هو اللي كاين. جاية في إقامة sécurisée، كاين ال syndic، كاين sécurité د الليل، كاين ديال النهار. هذه الدخلة ديال المجمع.